شو قصة المنامات اليوم؟ طمن، هيدا مش منام. صباح الخير. شو هذا، شو عاملة؟ بتحب الشاي سادة ولا مع حليب؟ لا ما في داعي، ما في داعي، أنا بفطر برا. معقولة يا جبل؟ عملت لك ترويقة بيدي؟ يا ستي مشكورة، نحن عائلة وحدة، بناكل وبنشرب مع بعض. هي تفنقات مع عوايدنا.